okay تمام. هلا شوفوا غلي، هيك بده يكون قوامه، شايفين؟ هيك بده يكون قوامه، شايفين هيك؟ okay هيك بده يكون القوام. هلا هلا شو بدنا نعمل؟ هلا بدنا نصفها. طبعا حاعمل لكم اول طبقه وبعدين بسم الله. شو بدنا نعمل؟ هلا نشيل هي سخنة كثير. بدنا نحط، بنجيب من هي اول طبقه بنحطها هيك مشان ما تلزق، لانه انا ما سلقت اللازانيا. ماشي، انا بحب احط اللحمة تحت، في ناس بتحط البشاميل، انا بحط اللحمة والهي مشان الصوص، مشان من تحت ما تنشف. okay فهمتوا علي؟ بعدين اعطيني اللازانيا، بعدين بنجيب بنصف اللازانيا. طبعا ايدينا نضاف عشان ما حدا يعلق. احسن مهارات، مهارات بالجملة عم تعطيني، بالجملة عم تعطيني مهارات. okay هون هون عنا هي هون، انتم ما عم بتشوفوا، هي سخنة اعطيني، ما عم بيقدروا يشوفوا حرام. okay بعبيها. هلا برجيكم الطبقة الثانية ولا يهمكم، انا كلي الكم. okay okay شفتوا؟ هي صفيناها. بعدين هلا نجيب another طبقة لحمة. بسم الله. بحط مدللة مدللة مدللة. okay هلا بنجيب وين ال cheese؟ نحط طبقة جبنة، نحط طبقة بشاميل، بنرجع لازانيا. هاي طبقة جبنة، طبقة بشاميل. فيكم تستخدموا موتزاريلا، فيكم تستخدموا بارميزان، فيكم تحطوا اللي بدكم يعني. حسب انتو شو بتحبوا. بس هاي مشان تعطي. هلا بنحط شو؟ البشاميل. شايفين؟ هلا بنفردها بهي. ما في كوكي لانه انا قلت لك لا تفوتي. هيك شوفوا هلا دهناها، شفتوا؟ طبعا انا ما حدا يقول لي شي مو لابسه كفوفه، اولادي اللي عم طعميهم. okay بنحط، نرجع لازانيا. بس أكتر. بس هيك. مشان تكون healthy على اساس. هلا بس نخلصها برجيكم اياها. طبعا كسرتها على شو انا ما بدي. شوفوا هيك بتصير. okay هلا بنغطيها بسلوفان وننزلها على الفرن، بس تستوي يعني بعد نص ساعة بنطلعها وبنحط على وشها جبنة وبنكشفها، يعني بنكشفها بنحط على وشها جبنة وبنرجع بنفوتها على الفرن، بنشعلها من فوق مشان تاخذ لون. وصحة وهنا. هلا بصور لكم اياها بعد ما تخلص.